عسلامة، ان شاء الله نهاركم زين يا ربي. اليوم باش نطيب كسكسي، كسكسي عراسي، كسكسي قمح بالعصبان. باش نحط بطاطا، عصبان وقرع وسفناريا. به ماء يغلي، شوية زيت، مانيش نقلي لا حتى شيء. مش نحط tranchette البصل، مش نحط العصبان، ها هو شوية كركم، ملح، باش نحط طماطم. طماطم ما نحطش برشا طماطم، راه فما برشا كي يحطوا طماطم تجي من طماطم، ما نحبهاش انا. نحط قد ما هكا على خاطر باش نطيب برشا، هذيك اكا ما عادش نزيد عليها. دي طماطم ديالي راهو نزيدها الفلفل المرحي. انا باش نعمل كسكسي قمح، هذايا كسكسي قمح مش سميده، كسكسي قمح. عندي امي صايمه، بعديك نخلي لها العشاء. زيت زيتونه، جيت بدا بشيكي يعني من ال sport direct. شوية كركم، نحط شيشة فلفل اكحل ونحركو. نوريهولكم، ها كسكسي قمح. نحطو في الكسكس، نحطو من توا خضرتيه راهم. باش نحط الخضرة هايك، المرق قاعد يغلي، باش نحط الخضرة كيف ما قلت لكم، البطاطا والسفناريا والقرع. هكا الخضرة c'est bon الكل تحطت دوبا، يعني بعد ما حطيت العصبان وكل شيء، كي زاد غليت حطيت كعبة عظم تصمتوا، وهذه حطيت زدتها شوية مرق نتاع الكسكسي، خاطر هذايا يقعد برشا يفور، juste شوية اكاهو مادام سخون، وبتوكي باش نرجعو يفور. كسكسي ça y est طاب، الخضرة هايكا طابت، والكسكسي قامح c'est bon تفور، العظمات تصمتوا، وهذه حطيت سكالوب هكايا يتقد للطاجين، وتويكا باش نسقيو الكسكسي. هاكا بعد ما سقيت الكسكسي انا دوبا باش نحركو شوية هكايا ونخليه هكا ونخليه يشرب، نغطيه نخليه يشرب، ومن بعديك نحط الخضرة. هكا الكسكسي نتاعنا حضر، هاكا شوفوه، هذا كسكسي قمح. تو باش نحط شقيقة امي، باش نحط في المعجنه هذه، كل واحد كيفاش يسميها، هذه نتاع زين حسيلو، باش نعبيلها. طاجين حضر، هاو قاعدة في طبق قلب حب، هذا هو شنو يسمى صنع بكل حب. هاكا هذا الطاجين وهذا الكسكسي حضر ما شاء الله. عايش قولكم.